إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل شفاعة محمد الكبرى وارفع درجته العليا وأعطه سله في الآخرة والأولى كما آتيت إبراهيم وموسى عليهما الصلاة والسلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى عليها واحدة صلى الله عليه 10. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم